مدافع شرس عن البيئة. قدرات إبداعية هائلة لتحويل بعض أصناف المتلاشيات إلى تحف فنية. تجربة فريدة بدأت خطواتها الأولى بحلم. اسم محمد ختو. كندير لو ريسيكلاج تاع لي بنو ايزي، كنصايب منهم دي زارتيكل اللي هما ديكوراتيف، الناس اللي نقدروا ميم طون نستعملوهم في المحيط ديالنا. ابسايكل موسين كوبيراتيف اللي بدات في لو زونفيرون في 2015، وكنشتغل في هذا الميدان في لا ريجيون ديال تيزنيت تما فاش كان لاتوليي، والشوروم هنا في اكادير. البدايه بدات في تقريبا في 2010 2009. ديك الساعات كنت خدام مع واحد لارشيتيكت دانتيريور، وكنا كنشوفوا حوايج كيداروا في هنا في السواق. الناس في الاول كانوا كيديروا بهم دوك الكولات فاش كياكلوا البهايم اكسيتيرا من لي بنو جو دير. ومن تما قلت علاش لا ديك الماده اللي هي كنشوفوها الناس فولغير، ماده اللي كطرمه وما خايبه في اللي كتشوف فيها، علاش ما ترداش واحد تعطي واحد القيمه اخرى. كان ناخذ ان بنو اللي هو ديال الطوموبيل ولا موتور، ديك الساعات هو بلو فاسيل باش تقطع. كان زعما نغلفوا به واحد لا طابل باش غير باش نخبي داك الخشب اللي كيبان جوست. كان نشدو بالمسمار وكنطرقوا به، والفكره هكا بدات النهار الاول، ولكن ما كانش زوينه، كان داكشي خايب زعما فينيش مزيان. مي مع الوقت الناس شجعونا وعطاونا زعما واحد التشجيع خصك نكوميرساليزي هذا الشيء ولا نحطو في ارض الواقع. وفوالا هكا بدات الفكره من النهار الاول. يشد بصر زائر المحل تحف تم إبداعها وتركيبها انطلاقاً من الإطارات المطاطية التي أعيد تدويرها بمهارة فنية غاية في التصور والإتقان مع استحضار البعد البيئي. En fait, on essaie de minimiser les déchets produits par l'homme, parce que le pneu lui-même c'est un déchet. الناس كلهم ما عارفينش اش غيعملوا به. la majorité ça peut être cobroyé، باش يكون ديميات باش تخدم par la suite في بحال لي تيران دو فوت ولا ليزولاسيون اكسيتيرا، ولا ماجوريتيرمون كتحرق دون لي سيمونتري ولا دي لي زوندرو بحال هكذا. دوكو حنا كنحاولوا نعطيو واحد القيمه اخرى اللي باش يتحرق ولا كذا، باش نعملوا فيه ان برودوي اللي هو ريوتيليزي انكور اون فوا في المحيط ديالنا، سواء بيتر في الانتيريور ولا في الاكستيريور. البنو دايوغ عنده بزاف تاع لا بروسيدور باش يتخدم. بعدا كاين لو بنو ديال لي بوا لور الكبار، كيتم الديبيوتاج تاعهم، كتحيد لي كوش، لا كوش لا بروميير لا سيكوند لا ترويزيام اكسيتيرا. وهاد لي بنو هادو من بعد ما كتحيدوا زعما كنفسخوهم، ديك الساعات كنديروا ان تريتمون اللي هو كنغسلوهم بالماء والشتاء والصابون، تحيد من داك الماتير غرا اللي تيكون لاصق فيه وداك ليزامبورتي. عاد كنديروا ان بوليشان، واحد البرودوي كيتستعمل باش دير لا بريونس لو بنو اون باراليل كيحيد لودور. ومن بعد باش نصايبوا اون كورباي ولا ان فوتوي ولا نابورت كوا، كنكون عندنا واحد لو ديسان على باز نشوفوا العبار اللي بغينا في داك لو برودوي. مثلا جو بارل على اون كورباي كتخيط، وكاين عاوتاني الناس اللي كيديروا الخياطه سي دي فام دو فيلاج هما اللي كيقدوا بهذا الشيء هذا. و كونسيرنون لي فوتوي هذوك عاوتاني لارماتور تاعهم c'est 100% pneu, il n'y a pas de bois, il n'y a pas de métal. La tringle du camion, la partie qui touche la jante, il y a parce qu'on sait l'armature générale. Ou le tressé, ou j'ai même l'intérieur des pneus. وكلشي مخدوم بالمسمار، ما كانش لاكول جامي اون لانتيغر uniquement. La colle en fait c'est néfaste, c'est pas bon pour l'environnement. On essaie de minimiser les choses اللي هي كتضر في البيئة،
و لي كلو باسكو بعدا كتشد مزيان صحيح، عندك الراس تاعو كديرو كيقبط على فوق لا ماتيير بروميير تاع لو بنو ما تدخلش، طونديكو لا كول مع لو طون سا سي ديكول ما كتصدقش. لا كوميرسياسيون تاع لي برودوي كتم عن طريق الناس اللي كيعرفونا هنا في لا بوتيك ديريكتومون، ولا دو بوشون اوغي الناس اللي كيسمعوا بينا حتى هما via les réseaux sociaux, Instagram, Facebook, on livre à domicile, ça va en Somalie ou à l'étranger. Après qu'un des boutiques, là, les revendeurs, les cachets, les produits qui sont dans leur propre shop, qui sont en France, ou une boutique في هولندا. يطمح محمد خطو إلى أن يطور مشروعه ويزيد إشعاعه ليسهم بذلك في الجهود المبذولة لحماية البيئة.